Hi guys، باش ما تقولوش بلي طبيبات ما يعرفوش يطيبوا، فانا قررت ندير لكم وصفه تاع التحلية اللي درتها في اول نهار من رمضان وجات بزاف بزاف بنينه، وانا عجبتني وخواتاتي بزاف عجبتهم. النية في البداية ندير الوصفة تاع غانو، ولكن في اخر لحظة قررت انه نموديفيها ونديرها كيما راني حابة، وراح نخليكم مع الوصفة نصورتها لكم ب les détails، وقولوا لي اذا جربتوها وعجبتكم.